هاد الباكيه هادي البنات دايرة 10 دراهم، هادي 10 دراهم. الهمزة في هاد المحل هذا غنخلي لكم العنوان وبلاصه ديال النمرة ديالو في الشاشة. بنات ب 30 درهم ثقيلة. شوفي معايا، تخيلي هادو معايا البنات الثمن ديالهم 1300 ريال. تخيلوا معايا البنات هادو الثمن ديالو 1300. شوفي اختي هذا اللوين. كما معوضاكم البنات غنوريكم واحد الهمزة في السوبير، شي حاجة يا سلام. تبعوا معايا الفيديو. يلاه البنات ها السوبر قدام اللوين، هادي التشكيل. ما تعذبيش اختي، ما تلقاش تبقاي تفكري كيف غندير للصدر كي غنصغبو. اختي خدي هاد les strass كيجي في الصدر كيجي شي حاجة غزاله البنات، شي حاجة حلوة. 1300 ريال. اش باقا اختي كتسناي؟ دخلي تفرجي في الفيديو. شوفي اختي الهمزة ديال 30 درهم. هاد البواطه هادي شوفي الموديل 30 درهم. وا عباد الله اش باقي كديروا؟ دخلوا تشوفوا الفيديو، دخلوا تشوفوا، غنوريكم المحلات كاملين. بالنسبة للبنات اللي بغات تشري تقدى نخلي لكم النمرة هي تبان لكم هنايا في الشاشة، اللي بغات يوصل لها مرحبا. غنوريكم شنو كاين كامل، غير تفرجوا في الفيديو اللي في اليوتيوب هناء الخياطة. بالنسبة للتصيورات غنخلي لكم في الانستغرام، دخلوا لعند هناء الخياطة غنخلي لكم التصيورات. غنوريكم هاد الموديلات كاملين اللي كاينين هنايا. شوفوا معايا هادو داير لهم 15 درهم. شوفوا شحال كان داير لهم 60 درهم. هانت اختي كل وحده شحال كان داير لها. هادي كان داير لها 130، دابا ب 15 درهم. شوفوا لي هانتو هادو ديال العبايات البنات، ديال التونيات. شوفوا العبايات كيديروهم في التوني ديال النسائي، في الجاكيت ديال الرجال. هانتي اختي.